النهارده احنا في هولندا، هنعمل تقرير عن فولندام 1640. تاريخ طويل جدا. اللي ورايا دوت هو المتحف الخاص بالمدينه. المدينه دي تبعد 26 كيلو عن امستردام. المدينه دي كانت زمان جدا مشهوره بصناعه مراكب الصيد الضخمه العملاقه اللي كانت بتخش اعالي البحار، وكانت تقريبا هي اللي بتاكل اوروبا كلها في تحديدا الاسماك. المتحف دوت مخصوص بس عن الحياه اليوميه للشعب الهولندي من 1640. هولندا وتحديدا المدينه ديت كانت مشهوره بمراكب صناعه مراكب الصيد، بالاسماك، بالشبك اللي كان بيتغزل عشان خاطر يصطادوا بيه، بالنسيج. واللي احنا عرفناه كمان ان كانت هولندا مشهوره بالنسيج المنسوجات، وكانت متفوقه على ايطاليا وعلى فرنسا في الصناعه ديت. سافرنا مدينه فولندام الهولنديه، او اسمها قريه الصيادين، اللي اتاسست سنه 1640 تقريبا بعيد عن امستردام بحوالي 26 كيلو، عشان نشوف متحف هولندا القديم. لما زرت هولندا حبيت اعرف ازاي كانوا عايشين زمان، تاريخهم وحياتهم اليومية واشهر الصناعات واكلاتهم وفنونهم. عرفت ان في متحف بيسجل الحياة يومية للهولنديين. زمان كل حياتهم موجودة في المتحف دوت، كل حياتهم تقريبا، محلات البقالة، مراكب الصيد، لبسهم، اشهر اكلاتهم، تقريبا كل تفاصيل الحياة. وللعلم هم شاطرين جدا في تفصيل الازياء والصيد وحياة البحر وكتير قوي من الصناعات اليدوية. رغم اني مش من هواة زيارة المتاحف، بس استمتعت جدا بالتجسيد والحياة اليومية اللي موجودة في المتحف ده، وانصح بزيارته لانه فعلا ممتع. وفي نهاية تقريرنا ما تنسوش تعملوا مشاركة للفيديو ومتابعة ولايك للبيج على الفيسبوك عشان يوصل لكم كل جديد بننشره، وتعملوا اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لو بتشوفونا من على اليوتيوب،
ومتابعة على انستجرام وتيك توك، واكتبوا لي في تعليقاتكم أي ملاحظات أو أسئلة تخص أي موضوع. مع خالص تحياتي وأشوفكم بكل خير.